انا اريد مطالبه بسيطة، سوق صغير كل هالعالم تقعد تبسط فيه. احنا تعبنا، الله شاهد تعبنا، وحقات سيدنا العباس تعبنا وما عندنا طاقة بعد كل شيء ما دمرونا ولا كأنما احنا بشر، حيوانات ونبسط هنا بالشارع. الله يشهد حيوانات يعاملونا معاملة الحيوانات، غلط وشتايم وكفران ومياسين اخذوهن ودمرونا دمار. المسواق يوميا نجيبه، بيوم واحد نبيعه هناك على الشارع. خوش هسه 4 ايام ضال. الله شاهد تعبنا، جاي نعاني. انا اليوم شاب عمري 30 سنة، كل شيء ما عندي، لا شغله ولا شيء. البلدية شاده ويانا، المحكمة شاده ويانا، الهيئة شاده ويانا. يعني ابسط شيء محامي يجي لنا يشوفنا مبسط يقول لي شنو انت مبسط بالشارع؟ نريد نعيش، تعبنا استاذ، وحق العباس تعبنا. شاب عمري 30 سنة ما عندي 1000 دينار، زواج ما متزوج. ترى انا عشت على العربانه، يجي يتفرج رجله يقول لي روح انت تبيع مخضر، المخضر شنو عيب استاذ؟ والله مو عيب. نشرته استاذ البلدية، واحد من البلدية اسم حسابه محاربة الفساد وداعي القوات الامنية. تعالوا ليش هذول، شنو السبب شالين العربانه والبيدنجان؟ عرباني بالحجز، ميازين، اربع ميازين بالحجز، ماكو هيك عيب. قيم مقام والمدير البلدية اجى لهنا قبل لا يفشون هاي الشارع مال المحكمة، وعدونا بان يسوون لنا سوق مرتب ونظامي، شو ماكو، لا سوونا بسيطات ولا شيء ابد. ويساومنا على الميازين، يساومنا ياخذني يقول لي تعال بيحكي الميزان عاد. اول شيء هذا المكان يسمونه المكان المقدس، البلدية ما عندها مكان تداوم بيه غير هاي ال5 امتار. العصر يجي بالشفت العصري ما يمشي لا ذاك الصوب، لا يعقب للشارع العام يشوف التجاوزات، فقط هاي المنطقة حاطينها ببالهم. كل مكان. يعني لاعبينك اللي طب جوا، طب جوا هيك، وين طب جوا؟ لا بدانا غير على باب الله. هسه انت تريد تتسوق، تعوف ذاك السوق وتعوف هذا السوق، تجي لهنا تتسوق، ما جاي والله ما توصل هنا، ما توصل، ما توصل، تندن هنا والله ما تندن، روح الحسين ما تندن. شيعي هذا الحكم؟ اكيد. لا والله احنا شيعة لو كلاوات. صحيح. هذا النظام سقط، كفلك العباس تأدينا متنا، هاي الوالد مكسبه، تروح تبوق وين تروح؟ شنو حلكم انتم لهاي القضية انتم؟ 15 عربانه خلونا بصفحة المحكمة منا، يخلونا بصفحة الجملة منا، ونرتب وضعنا ونبسط عادة قريبين مسؤولين عن نظافة وعن كل شيء يصدر من عندنا. حبة المشاهدين هاي جاي يشوفون الصورة، هذا الحكومة المركزية بالاخص حكومة الديوانيه، هاي طاقة شابه، يعني هاي يشوفون هذا عدد شباب ضخم، يعني ضخم، هاي طاقات، هاي المفروض تدار، هذا المفروض يصير لها اعتناء، هذا المفروض انه تبوب بطريقة، طاقة بشرية شباب.